شرفك طلع لي ميموري قد مبسوط. فانا ما بيعطيها لحدا. في عندك ورق شيء هون؟ ورق. ما حنلعب ورق، ما حنلعب ورق. بتعرف تلعب 400 بس انا ما بحب العبها. استاذ احمد تحياتنا. عم بصورك فيديو. شايف الشباب والله. يسلم. اخذنا اخذنا يلا ما بيأثر شو بينباعوا ما بينباعوا لك اذا حدا سأل خلص. حمادة في ورق عندك هون؟ بدل لك شي عروس زلمة. عندك ورق هون؟ خلص عمران، خلص احمد. احمد ادعى لي هون، ادعى لي 400 متر، 400 متر، 400 ملي متر. شو شايفها انت؟ 400 لو. مروان شو شعورك واقف عن علي 400 متر؟ يا عبالي نط وحياة الله. نرتاح وبنريح. يلا تعال اشربوا قهوة بقى. يلا.